قدم المغربية هي مناسبة للحديث أولا عن الأهداف الثلاثة في هذه المواجهة. طبعا مبروك لرجاء أول شيء، يعني حقق الأهم من هذه المباراة. طبعا هدف ياجور كان في الشوط يعني تسيد، وتقريبا الرجاء أتيحت لهم فرص أكثر من هذه الفرصة، كان بإمكانهم إراحة نفسهم. ولذلك الشوط الثاني شاهدنا أن هناك بعد التعقيدات عندما تحرك فريق أوكلاند، خصوصا اللاعبي الذي سجل الهدف يعني كريشينا أزعج كثيرا يعني دفاع فريق الرجاء، ووجد الرجاء نفسه يعني في وقت أو في وضع حرج. تخوفنا من عملية إضاعة الفرص في الشوط الأول، وأمام فريق متواضع يعني عشنا لحظات صعبة جدا. الحمد لله أن هدف حفيظي يعني جاء لي يعني ليحقق العدالة في هذه المباراة، لأن الرجاء على مدار 90 دقيقة يعني كان أحسن بكثير من الفريق النيوزيلندي. يعني كابتن محمد. أخي سعيد، نحن نتابع الشوط الثاني، كنا نتكلم على أنه ما دام فريق الرجاء لم يسجل الهدف الثاني لم يستفيد بشكل كبير خلال الشوط الأول من الفرص التي أتيحت، أنه الأمر ستكون عبارة عن مغامرة كبيرة، أنه بإمكان الفريق أن يسجل ولو كرة ثابتة أو ضربة جزاء أو خطأ كما الذي رأينا الآن من سوء حظ لاعبي قلب الدفاع. نتكلم على الحاج ونتكلم على بالمعلم، أن الكرة كانت في منطقة يعني أخذ القرار في نفس الوقت، والكرة لم تكن قريبة أو أقرب للاعب من الآخر، وبالتالي فيعتبران غير محظوظان، وأعطانا هدف عبارة عن خطأ. من تابع الفريق أوكلاند في الشوط الأول كان يصعب عليه أن يتصور أن لأوكلاند سيكون له رد فعل خلال الشوط الثاني، لكن لاحظنا أنه رد فعله كان أفضل.